يسمونه center. شنو يعني؟ center. mister mister. اسمه؟ مستر. شنو بدلوها؟ انا جدا اعتذر والسياسة عما ورد مني. وين الحين؟ هذا الدور دفعت عليه فلوس على مود هاي الحبة.